السلام عليكم. في هذا الفيديو جديد من لا سيري اس كيو ال. في هذا لا فيديو غنشوفوا لي ريلاسيون. هضرنا على لي فورين كي، ولكن هضرنا اليوم ما هضرناش بزاف. دابا غنشوفوا هاد لي فورين كي كيفاش كنستعملوهم باش كنقادو لي ريلاسيون ديالنا في اس كيو ال. في اس كيو ال كاين لي ريلاسيون اللي عندنا في اس كيو ال هما 1 ا بليزيور، يعني 1 تو ماني، و بليزيور ا بليزيور، يعني ماني تو ماني بالانجلي. في هاد لا باز ديالي اللي سميتها بلوغ، هي ان بتيت باز اللي باغ اكزومبل غنديروها في ان سيت ويب اللي هو ان بلوغ كيما سميت لا بلاص. في سيت ويب عندنا لي زيتيليزاتور، عندنا لي بوست، وعندنا لي رول. ان بوست هو هذاك الميساج اللي غيبوستيه ليوتيليزاتور، عنده كلي بريمير هو هاد لي دي، وعنده ان فورين كي هي لي دي يوتيليزاتور. يعني هذه ريلاسيون ان ا بليزيور، يعني ان يوتيليزاتور عنده بليزيور بوست، ولكن ان بوست كينتمي لغير يوتيليزاتور واحد. مكاينش بوست يكون عنده بزاف ديال يوتيليزاتور. وكاين هاد الغول. ان غول هو كتعطيه يعني في السيكوريتي، كتقول ليه يمكن ليه يدير هادشي. باغ اكزومبل ان غول قول ليه اجوتي اي اديتي يوتيليزاتور. هاد اجوتي اديتي يوتيليزاتور يعني يمكن ليه اجوتي لي يوتيليزاتور، ويمكن ليه موديفي سوبريمي ان يوتيليزاتور. باغ اكزومبل الادمينستراتور غيكون عنده هذاك الغول، يعني اجوتي موديفي، يعني اجوتي اديتي يوتيليزاتور. بون، ويكون عنده ان اوتر رول اللي هو اجوتي اديتي بوست. هاد اجوتي اديتي بوست يعني اي بوست يمكن ليه يعني نقول ليه اجوتي بوست. وهاد اديتي بوست يعني اي بوست يمكن ليه يبدلو، يعني ماشي غير لي بوست ديالو. ويكون واحد غول اخر هو اديتي سون بوست، يعني ان يوتيليزاتور اللي نورمال اللي ماشي ادمينستراتور يمكن ليه يبدل غير ولا موديفي و سوبريمي غير البوست اللي عندهم اللي دي يوتيليزاتور ديالو، يعني البوست ديالو. باش كنديروا هاد، يعني هاد اليوتيليزاتور يمكن ليه يكون عنده بزاف لي غول. وهاد الغول يكون عنده كيكون عند بزاف لي يوتيليزاتور. باش كنديروا هاد الريلاسيون يعني بليزيور ا بليزيور، كنديروا اون طابل اللي هي انترميديير بيناتهم. هاد لا طابل سميتها يوتيليزاتور رول. فهاد يوتيليزاتور رول عندنا دو اي دي، اللي هو ان اي دي ديال اليوتيليزاتور جاي من اليوتيليزاتور، و ان اي دي ديال الرول جاي من الرول. هادو دي فورين كي، و اون ميم طون دي كلي بريمير. يعني ميمكنش يكون نفس الاي دي باغ اكزومبل يوتيليزاتور 1 وكاين غول 1 هو اجوتي اديتي يوتيليزاتور. يعني غنقول ليه في ليدي يوتيليزاتور نحط ليه واحد، وفي ايدي غول نحط ليه واحد. مكاينش يعني ندير واحد لين اخرى نحط فيها يعني لا ميم، يعني نحط فيها واحد واحد. هذيك كلي بريمير، هذيك كلي بريمير اون فيها دو شون، يعني ان ان ما يتعاودش. يمكن نعاودو ان دو ولا دو ان، ولكن ان ان ما يتعاودش. غنشوفو هادشي بالتفصيل في سكريبت. هذا هو السكريبت اللي كريت به باز دو دوني ديالي. يمكن لكم ديروا بوز باش لا تشوفوه ملي بغيتو تنقلوه. في لي بريميري كي ديال اليوتيليزاتور هو لي دي، في البوست عندي ان كلي بريمير لي اي دي، و فورين كي اللي كاينه في اي دي يوتيليزاتور. هاد شفناه. دابا في الغول عندنا لي دي ديالها، وفي يوتيليزاتور غول يعني لا طابل لي انترميديير ديال ما بين لا غولاسيون بليزيور ا بليزيور. عندنا نو سوبريمي، عندنا اي دي يوتيليزاتور اللي هو ان فورين كي جاي من ليوتيليزاتور، و اي دي غول اللي هو تا هو فورين كي جاي من الغول. وعندنا اون ميم طون راهما بجوجهم دي كلي بريمير. دي كلي بريمير اللي كنديروهم في بليزيور شون كان سامبلومون بريميري كي، ولكن عوض نعطيها ان سول شون كنعطيها لي شون باغ فيرغول. يعني الشون الاول فيرغول، الشون الثاني بغينا كاع نديرو الا عندنا شون ثالث نديرو بحال هكا ونقول ليه باغ اكزومبل اي دي كالكو شوز. يعني كتعني بان بحال قلتي كتقول لي هاد الكلي بريمير راه بجوجهم ما يكون يعني ما يتعاودوش بجوجهم. يعني يقدر يكون واحد يتعاود شحال من مره ولكن ما يتعاودش يعني
لو ميم utilisateur و لو ميم رول في لا ميم لين ما يتعاودوش. دابا غنكريو لينا واحد utilisateur اللي هو administrateur. نقول ليه كيما شفنا insert into utilisateur. شوفوا نمشيو une nouvelle requête ديرو بلوك باش ليه insert into utilisateur values table utilisateur عنده ان ايدي نقول ليه واحد. دابا ما قلتش ليه ايدونتيتي، خصني نعمر ليه ديال راسي. لو نون admin لو مود باس دير ليه 1 2 3 4 5 6. غنزيدو ان اوتر utilisateur اللي هو دا utilisateur نورمال. هذا كاع عندو 1 2 3 في المود باس وفي ليدي جوج. exécuter. دابا نشوفو نتاكدو select étoile from utilisateur. exécuter هما الutilisateur ديالي الادمين والنورمال والمود باس ديالو. دابا بغينا نزيدو دي رول. باغ اكزومبل دي رول غنقول ليه insert into role insert into role values. في الغول عنده غير ليدي ولا نو ديال الغول. نقول ليه 1 le rôle ajouter éditer. يعني éditer هي فيها الموديفي و سوبريمي. ولا نقول ليه altérer ولا éditer. خليها éditer utilisateur. يعني يمكن ليه ajouter modifier supprimer un utilisateur. بون عنده واحد الغول اخر اللي هو هذا دو ajouter post. هاد ajouter post بغيناهم بجوج ويمكن لهم اجوتيو بوست. troisième نقول ليه éditer post. éditer post. par exemple 4 éditer post نقول ليه éditer son post. يعني l'utilisateur يمكن ليه éditer غير البوست ديالو son post، ولكن ادمينستراتور عنده الحق ايديتي كاع لي بوست اللي عندنا. هاد ايديتي كنعني بها دائما راه موديفي و سوبريمي. كاين ان اكزومبل ان رول اخر اللي هو كومونتي. دابا ما درناش نطابل كومونتير، ولكن غنديرو كومونتي بوست. يعني ليوتيزاتور و لادمينستراتور يمكن ليهم يكومونتيو لي بوست، و ان انفيتي اللي هو باغ اكزومبل ليوتيزاتور اللي غي انسكري في هذا البلوغ، ماشي يمكنش ليه يزيد لي بوست، هو يمكن ليه يكومونتي، ولكن يمكنش ليه اجوتي و يموديفي لي بوست. بون نقول ليه هذا ماشي utilisateur normal. ليه exemple invité.
واحد انفيتي غير انسكريفي في السيت باش يقرا لي بلوك، ولكن تا هو عنده الحق يكومونتي يعني انفيتي اونغيستري، ماشي انفيتي ما عندوش الكونت. بون في 3 ولا كاع مكحل عندو المود باس عندو هو واحد. بون هادو هما لي غول ديالي. ملي غندير 5 ان اكزيكوتيو مو هاد اكزيكوتي هذا بعدا زدنا لانفيتي، دابا اكزيكوتيو لي غول هما 5 لين. بون ايه سيليكت هادي انوتر سيليكت. دابا نشوفو لي غول ديالنا فروم رول ajouter éditer utilisateur, ajouter post, éditer son post et commenter post. Bon. D'abord بغينا ناسينيو لهاد لي رول ليوتيليزاتور في اون غالاسيون بليزيور ا بليزيور. باش كنديروها نديرو ان انسيرت انتو. دابا خصنا نزيدوها في utilisateur role utilisateur role les values. دابا قلنا اليوتيليزاتور واحد اللي هو ادمينستراتور عنده الحق يجيري لي يوتيليزاتور 1 1 شا نديرو exécuter select étoile from utilisateur role. دابا كيبان لك لي دي يوتيليزاتور واحد عندو لو رول واحد. خاصنا نمشيو لو رول ونشوفوه، ونمشيو لا طابل يوتيليزاتور ونشوفو لي دي ديالو. في الفيديو الجاي غنشوفو لي فونكسيون ديال لي جوانتور، غنشوفو كيفاش نافيشيو l'utilisateur le nom utilisateur ou le nom du rôle في طابل وحده. بون قلنا هذا راك لي بريمير. الا بغينا نزيدوها نعاودو جوج مرات هادي غيقول لي ايرور. بغينا ندخلو واحد الريكور نفسه يعني يقول لي بريماري كي، يمكنش لينا نحطو واحد مره اخرى، ولكن يمكن لينا نزيدو في شوفوا لي رول ديالنا. راه لادمينستراتور عنده الحق يزيد لي بوست، يعني نقول لي 1 2 يعني شي راه معاود، ولكن هاد جوج راه يعني ما كيحسبهاش كلي بريمير معاوده جوج مرات. يعني يزيد يقول لك افيكتوي. دابا نكملو لي بوست لي رول ديالنا. l'administrateur عنده الحق éditer les posts، يعني بحال éditer post راك شعار من éditer son post. bon ou y commenter les posts et commenter les posts ب 5 كليك. دابا le utilisateur ديالنا عنده الحق غير ajouter des posts، éditer son post ماشي les posts. هي 4 وي كومونتي ان بوست يعني جوج 5. و ليديتور اللي هو الانفيتي اللي هو اونغيستري هذا جاي يشوف لينا البلوك ديالنا وبغا يكومونتي 3. غنقول لي عنده كومونتي لو بوست. بون 3 من 3. الا شفنا لي يوتيليزاتور رول غنشوفوا لا طابل بحال هكا. غنقراوها سامبلومون ليوتيليزاتور واحد عنده لو رول واحد يعني وعنده لو رول جوج و3 و5، والليوتيليزاتور جوج عنده لو رول جوج و4 و5، و3 ليوتيليزاتور 3 عنده لو رول 5 وصافي. هادي هي كيفاش كنديرو دي ريلاسيون ا بليزيور، يعني
plusieurs rôles عندهم un rôle عنده plusieurs utilisateurs و un utilisateur عنده plusieurs rôles. ف un a plusieurs يعني utilisateur. دابا نكريو x دابا نكريو ان بوست insert into دولي insert into post values بون هنا نعطيوه شنو كاين في البوست. نقول ليه لي ديال البوست الاول عندو واحد لي تيتخبي ليه mon premier post mon premier post text دابا في لي utilisateur خاص نعطيوه هاد لي شكون هو هاد اليوتيليزاتور اللي كتب هاد البوست. يعني حنا بغينا نكتبوه لادمين ليه ادمين مون بروميير بوست نقول ليه نقول ليه je suis un admin exemple تكتبها في suis un administrateur. بون فداك كتقول لي ان يعني ادمينستراتور هو اللي عطى هاد البوست. في البوست الثاني غنقول ليه دو je suis un utilisateur normal je suis un utilisateur normal non voilà bon normal وشكون اللي كتبو اللي هو utilisateur normal اللي عندو دو. اكزيكوتيو هاد لي دو دابا لين افيكتوي. الا جينا نديرو ليه 4 مكاينش يوتيليزاتور الا 4 نقول ليه 4 لي ديال 4 غيقول لينا الكونسترانت فورين كي ما خدام ما كونفلي حيت ما كاينش ان يوتيليزاتور اللي هو 4 جوج maintenant الا درنا ليه select étoile from post exécuter يقول لك لو تيتر ديال البوست لو تكست ديال البوست و ليوتيليزاتور اللي كتبينا هاد البوست. وفي حتى هو ملي غنمشيو في لي فونكسيون ديال لي جوانتور غنبدلو هاد لو اي دي يوتيليزاتور بلو نون ديال اليوتيليزاتور اللي كتبينا هاد البوست. بون دابا بغينا نكرييو اون طابل اللي هي ديال الكومونتير كما شفنا لي كومونتير. نقول ليه كريي تيبل ندير واحد كوبي كولي باش نعاود كلشي كومونتير عند لي ديال الكومونتير لو تكست ديال الكومونتير بك كومونتير ou ID utilisateur والفورين كي utilisateur non commentaire utilisateur. ولكن هاد الكومونتير راه كي حتى هو عنده واحد سميتو عنده واحد لو بوست حتى الكومونتير داير في واحد لو بوست
عنده خصو يعرفوا ليوتيليزاتور اللي كتبوا وفين كتبوا، فين هو فين هاد البوست كتبوا. خاصنا نقول ليه ايدي بوست. بون نقول ليه ايدي بوست int not null commentaire post. id post يعني نشوفوا بأنه راه طابل يمكن تكون عندها دو غولاسيون لي ان ا بليزيور. يعني post utilisateur post non post id texte ديال الكومونتير بغيناه يكون ماكسيموم 200 كاركتير. بلوغ اكزيكوتي. دابا غنشوفو لو دياغرام ديالنا، نقول ليه نوفيل اجوتي اون تابل لا actualiser les commentaires ajouter. غيزيد لنا لا تابل ديال لي كومونتير هنايا. بون بون يعني هاد الكومونتير عنده دو ريلاسيون ان ا بليزيور، يعني ان ليوتيليزاتور عنده بليزيور كومونتير، ou fait l'inverse, un commentaire عنده un seul utilisateur, ou un post عنده plusieurs commentaires، ou في l'inverse هو un commentaire عنده un seul post، يعني كينتمي لواحد البوست واحد. بون دابا غنشوفوا لي كومونتير، شوفوا هاد لا طابل كومونتير كيفاش غتكتب، كيفاش غنزيدو مثلا فيها. نجي يجي واحد الكلي نديرو insert into commentaire commentaire values يدير commentaire 1 في actualiser في الكومنتير. عندنا لي كولون اللي هما لي دي 1. لو تكست ديال الكومنتير يقول ليه merci pour post par exemple. Merci pour. يقولها اليوتيزاتور الراب الثالث اللي هو غير لانفيتي جاي يقرا البوست وتونغيسترا باش يحط واحد الكومونتير. في لو بوست ديال l'administrateur اللي هو بوست 1. بون كلية واحد سيليكت. دابا ملي غنزيدوهم insert into commentaire il y a une ligne effectuée. نقول ليه select étoile from commentaire. bon كيقول لي هاد لو كومونتير اللي هو ميرسي بور بوست كتبوا لي دي 3 ليوتيزاتور الثالث لو بوست 1. وملي غنمشيو لو بوست 1 غنعرفوا شكون اللي كتبوا، غنشوفوا بها البوست 1 كتبوا ليوتيزاتور الاول. هادو هما لي غولاسيون بيناتهم. يعني اون طابل يمكن لها ماشي ضروري تكون عندها اون سول غولاسيون ا بليزيور، يمكن لها تكون عندها بزاف كوم كومونتير.
سالينا في هذا الفيديو ديال لي غولاسيون. في الفيديو الجاي غنشوفوا لي جوانتور وكيفاش نافيشو باغ اكزومبل دي طابل. نستعملوا هاد لي جوانتور باش نكومبوزيو لي طابل ديالنا ونبدلو باغ اكزومبل لي دي utilisateur بلو نون ولي دي البوست بلو نون، يعني نجيبو دي ابارتيغ ديال لي فورين كي ولي غولاسيون ديالنا نجيبو دي دوني من لي طابل اخرين.